السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم فيديو جديد ونهار جديد، كنتمنى ان شاء الله يعجبكم وتكملوه حتى الاخر. المهم نبداو كلامنا بالصلاة على نبينا، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اليوم البنات فيديو طبيعي عادي، داكشي اللي كندير في نهاري شاركته معكم، كنتمنى ان شاء الله يعجبكم. اول حاجة ما صبحش ليا الخبز، قلت نديرو حريشه. صراحة انا كناخذ السميده بكثرة، حيتاش هكا ملي كتكوني فايقه الصباح ما كيكونش الخبز، ولا كيجيك شي حد على غفلة، ولا كتكوني ما فيك ما تنوضي تعجني ولا ديري مسمن ولا شي حاجة، يعني الحرشه دغيا كتوجد. وبالنسبة للعيالات اللي كيرضعوا راه مزيانه لهم، surtout هاد السميده البيضاء كتجي الصراحة بنينه وكتزيد شوية الحليب، تبارك الله ما شاء الله. المهم انا غير كنصيحه حتى نصحوني بها الناس، وكنصح الاخوات اللي متبعيني هكا كيرضعوا، راه مزيانه احسن من السميده الصفراء وكطلع اقتصادية. المهم انا درت الفطور زربان خفن، ما تديوش على الكاس هكاك، راه غير عاد بان لي دابا في الفيديو، غير كنبقى نقلب ونشقلب اتاي وبقى لاصق ديك الورقة ديال اتاي، بقات لاصقه تما زعما اللي صحاب لكم وسخ ولا شي حاجة. صافي هنايا حطيت شي شوية، المهم كل حاجة انا كيعجبني الصراحة هذا، لا هاد الحرشه راه كتجي بنينه غير بوحدها الصراحة والله العظيم. انا ما كندير فيها لا فرماج لا والو، كندير هكا شي شوية ديال الشكلاط، كتعجبني ديك الحلاوة في الصباح وصافي، ما كندير فيها لا عسل لا فرماج لا حتى شي حاجة، زعما غير حطيت هادشي لا بغا راجلي الفرماج وصافي. صافي هو مشى لخدمته، انا نط جمعت الدار زربان خفان، ما شاركتش معكم، غير جميع عادي وصافي. كنجمع بيت الناس، كنرتب الصالون المخدات وصافي. بحكم انا داري ما مفرشاش، ما فيهاش داك الفراش كتير وداكشي، يعني كيكون الشقة فيها خفيف. الكوزينة اللي كترون المواعن surtout الا كنت غنعجن صافي كتقربل. المهم انا وريتكم الطويجين دغيا زربت عليه داك الطواجن ديال الزربه. تغدينا ومشيت البنات تكيت، وهنايا جيت تكيت انا وولدي هنايا كنتكاو ديما في الصاله كما كنقول لكم باردة، كنبقى هكا شاعله التلفازه كيتونس، ماشي كنخليه يتفرج، غير زعما داك الصوص وصافي باش ما يبقاش غير ساكتين. انا كنوريكم البنات الروينه، ما تديوش راه داك الحوايج دايرة بحال البال. كل حاجة هادو ديال 3 دراهم، هادو ديال 5 دراهم، هادو ديال 20 درهم، واني كنعزل شتو اللي بغات تقدى شي حاجة دوز عندي مرحبا. المهم هنايا البنات كنعزل هنا في الحويجات. صراحة هاد الحويجات عطاتهم لي واحد السيدة الله يكثر خيرها، صغار ولا هكا على ولدها، وعطاتهم لي قالت لي زعما الا تلبسيهم لولدك اللي جاوه داك الشيء. وهنايا كنعزل ديال الصيف بوحدهم وديال الشتا راني عزلتهم لهيها بوحدهم، غير هادو اللي كنعزل فيهم دابا هما يا كاملين الصيف، ولكن كاينين اللي كبارين شوية على ولدي وكاينين الصغار. قلت نعزل الصغار باش نصبنهم نلبسهم ليه زعما يستافد منهم، واللي كبارين شوية نخليهم زعما حتى يكبر شوية، فهمتوا؟ وهادوك اللي من لهيها راني مشيت عندهم، هادوك غير ديال الشتا البنات غادي نطويهم ونديرهم في شي كرتونة حتى تكون مشمشه الدعوة مزيان مزيان، ونصبنهم ونشرهم حتى ينشفوا صافي، ونستعملهم ليه ان شاء الله في البرد الى احيانا الله ولا طولنا الله العمر ان شاء الله. والاخرين البنات اللي عزلت صغارين غادي نصبنهم ليه ونشمشهم ويبقى يلبس فيهم، حيتاش فعلا نيت الحوايج دغيا كيصغروا على الوليدات كما معروف علينا حنا المغاربة، راه شي كيعطي لشي. بحال دابا انا صغاروا الحوايج على ولدي غنعطيهم لشي وحده عندها ولدها صغر من ولدي وهي غاده. المهم الله يرحم الوالدين لهاد السيدة والله العظيم الا فرحاتني، واخا حويجات زعما مستعملين ولكن باقيين نقيين وزوينين الصراحة والله الا غينفعوني ان شاء الله. هنايا هادو كي قلت لكم غنطويهم ونخليهم من بعد ونصبنهم، حيت ديال الشتا كبارين عليه شي شوية، يعني ما غاديش نستعملهم دابا صافي. داكشي قلت غادي نديرهم في شي كرتونة، ومنين نكون ان شاء الله مساليه شي نهار والشميشه. هنا البنات كنوريكم ديك الكسيوه ديال البنيتات، قلت لكم زعما راه كتفالي عليا باش نولد شي بنيته مورا ولدي. ان شاء الله ماشي دابا حتى يكبر ولدي ان شاء الله. هنايا البنات هادوك الحوايج عزلتهم عاود، هادوك ديالنا زعما كنت مصبناهم، عزلت ديالنا بوحدهم وديال ولدي بوحدهم حتى هما طويتهم. المهم هاد النهار غير ديال الطويان، وانا اعلى حاجة عندي هي الطويان ديال الحوايج. شكون اللي بحالي تقولها لي تحت في les commentaires. كلشي نتقبلو الا الحوايج. ودابا من بعد الولادة فاش ولدت صافي، انا في الوحم ديالي كرهت السياق، ماشي كرهت السياق، ما كنتش كنقد، ما كانش عندي الجهد. دابا بحال ولفت داك العكز، ما بقيتش كي كنت داك، كنت كنموت على الماء والتسياق وجافيل والتيد. دابا نقصت شوية الصراحه، واش غير مع التربية وداك الشيء ولا باقي شاد فيا الوحم؟ حيت شحال من حاجة كتكوني فعلا كتكرهيها وكتبقاي تكرهيها، فهمتوا؟ وشحال من حاجة كتكوني كتشهايها وكتعجبك كتبقاي تعجبك ديما. وما نعرف، دابا حاليا ما بقيتش كيف كنت كيعجبني التسياق وغسيل المواعن. غسيل المواعن باقي كيعجبني، التسياق لا. طويان ديال الحوايج ما كيعجبنيش نهائيا. هنا البنات كنجمع شوية الصاله، حيتاش قربلناها الالعاب ديال ولدي وكنت ناعسه انا وولدي تما. ايوا ضروري كتقربل في ديك العشيه. ايوا ستفت وقاديت باش نمشي نرتاح. صراحة ما درتش كاسكروط، كان عندي غير واحد شوية الحليب وتميرات. مع كتجيني انا البنات السخفه مرة مره، ما عرفتش واش فيا فقر الدم ولا والله ما عرفت، ولا مع الرضاعه. تفتفت شوية بالحليب والتمر وكلت ولدي، درت ليه سيريلاك صافي، وبقيت حتى العشيه، ماشي العشيه، في الليل يعني مورا المغرب، عاد قلت نوض نوجد العشاء، حيت ما كانش راجلي. فاش كيكون راجلي كيبغي كاسكروط، ما درتوش هاد النهار صراحه. صافي في الليل قلت اش ندير ما ندير. صراحة تشهينا بيتزا، ولكن ما كان عندي لا طون لا كفته. واخا هي الصراحة كتجي مصروعه بالطون، كيدير فيها واحد البنه زوينه. عندي غير شوية la dinde، قلت نجربها ب la dinde. صراحة عمري ما درتها ب la dinde والله، كنديرها غير بالطون ولا بالكفته، هادشي اللي متعوده زعما كندير. ايوا قلت نجربها هاد النهار، عندي البصله، عندي الفلفله، كاين الفرماج، قلت ماشي مشكل منين كاين la dinde نجربها ونشوف. هي صراحة جات زوينة عادي، غير هي ديال الطون كتجي شي شوية داك الزيت ديال الطون كيبنن. ومطيشه كنت مقادها في رمضان ديال البيتزا، كنت شريت ديك ال tomates cerises بكثرة وطيبتها وطحنتها ودرت فيها الزيت البلديه، الزعتر، واحد شوية ديال الثومه بودر. المهم كنت قاديتها على حسب البيتزا وبقات عندي، واليوم نيت هزيت منها شوية وسخنتو شي شوية هكا حتى تطلق، وهي اللي غادي نخدم بها. انا البنات كنتقبل موس، ما ديوش عليا، ما لقيتش الفرشيطه، عييت نقلب ما عرفتش فين تجلاو. هما جامعه شي حوايج ما كنتش كنستعملهم في واحد الكرتون، ما عرفتش يقدر يكون درتهم معاهم. المهم كنلقى غير معالق، ما لقيت حتى شي فرشيط. قلت ارا نديباني راسي بالموس. واخا كاين ديك اللعيبة كيتقبوا بها البيتزا، والله الا زوينه، كنقول ناخذها كنساها. هنا البنات ما بقيتش انا كنطيب la pâte ديال البيتزا، كنديرها نيشان، كنرققها وكنديرها نيشان، كتجي الصراحة زوينة حتى كدير عليك شوية الوقت، كتربحي الوقت. هاد المطيشه البنات والله الا جات زوينة والله، راه زدت عليها حتى واحد شوية ديال الحك، داكشي علاش باش جات حمرا بزاف. درت معلقه من هذيك اللي كنت موجده في رمضان ومعلقة من مطيشه ديال الحك. ايوا صافي البنات ديبانيت العشاء، المهم نتعشاو وصافي ما نباتوش بالجوع. الحاجة ديال الزربه كتجي بنينه والله العظيم، وما كتكونيش معوله عليها. انا راه حتى دخلت الكوزينة صافي ولدي قلت اش ندير ما ندير اش ندير، كنت باغا ندير صراحة لسان الطير بالجناوح، قلت غيدير ليا الوقت بزاف، ماشي في التوجاد، هو كياخذ الوقت في الطياب. قلت صافي ندير بيتزا حسن ونعمر كويس اتاي. واخا صراحة هي كتعجبني مع عصير ولا الحريره، نموت عليها مع الحريره. الناس كيدوزوا الحريره بالتمر والشباكيه، انا في رمضان كندوزو في البيتزا. الصراحة كتجي مع الحريره مواتيه وزوينه، ما عرفتش واش غير انا كتعجبني ولا نتوما كاملين. المهم انا مع اتاي كتجي زوينة ما بيهاش، ولكن مع الحريره كتجيني زوينة اكثر. ايوا صافي هذوك شحرت البصيله والفلفله. انا كتعجبني البيتزا بالفلفله والبصله. شحال هادي ما كنتش كتعجبني، كنت كتعجبني كنت كندير الكفتة بوحدها والفرماج ولا الطون بوحده والفرماج، كنت كتقام عليا البيتزا غالية. ماشي انا ما كنتش كنقول راه ما كتجيش زينه، ولكن ملي جربت واحد النهار في رمضان بالفلفله والبصله الصراحة كتزيد حتى هي واحد الاضافة اللي زوينة. هنا البنات la dinde راني شحرته غير في شوية ديال الزيت والزعتر وشوية البزار وشوية الملحة، صافي خليته حتى هكا تشحر مزيان، يعني دخلو داك الطياب وانا نحيدو. هنايا البنات كندير الفرماج، ايوا راكم عارفين انا غير كنقول لكم شنو كندير صافي. وراه البيتزا باينة، ما عنديش الصراحة الزيتون كيعجبني فيها. وكيعطيها حتى منظر زوين. الزيتون الكحل الساعة ما بقاش عندي، ايوا اكتفيت بها غير هكاك. هنا البنات حتى بغيت ندخلها الفران ونسيت الزعتر. هنا البنات راه غير الزعتر دايرة في هاد القريعه ديال الثومه بودر، كانت عندي خوات ودرت فيها الزعتر، كتجي الصراحة عملية اكثر. ايوا هنا طيبتها جات زوينة الصراحة. ايوا درت واحد الكيكه ديال الاتاي. ايوا كان هذا هو عشانا هاد النهار، عشا خفيف ديال الصيف. ايوا صافي، المهم خليكم ماشي خليكم تهلاو لي فروسكم، راه الفيديو ما بقى فيه والو. تهلاو لي فروسكم، مع السلامة، ونتلاقاو ان شاء الله في شي فيديو اخر زوين. ما تنساوش اختكم تشجيعاتكم، خليو لها like وخليو لها شي commentaire زوين، ومع السلامة، bye bye عليكم.